سبحان الله، هاد الحجرة بحال بنادم، شوف، سبحان الله العظيم، الله سبحان الله. وهاد الخفاش، واللي بغى يجيها وبغى يدير هاد المغامرة خصو يجمع ال projecteur، تيرنا مزيانه، كورده مليحة طويله، انما ما تقدرش تدخل هكذاك عادي، ضروري ما خصك تكون عندك الكورده projecteur بروتكال مزيان. المهم داك تدخل راه شي مرات كتمشي زاحف. السلام عليكم الاخوان اخوات، كما شفتوا معنا حاليا حنا متواجدين في الركاده، هي هذه الركاده، هي الركاده اللي كافي ديالها اللي معروفين عندنا الجهة الشرقية. حاليا حنا متواجدين على الكودرون الركاده، كما شفتوا شيء ان شاء الله نبدوها. الطريق هذه ان شاء الله اللي كيقول لك دابا دوار بوعمود. المهم حنا غادي نمشيو غادي نكتشفوا مع البلاي الطريقة هذه ان شاء الله، اللي راه في وسط الركاده، نمشيو بها ان شاء الله حتى لعين الماء. احسن طريق، احسن طريق واحسن منظر في الطريق. المهم نتوما بقاو مع la vidéo وعقلوا لي غير على الركاده، المرشي تاع الركاده وفاصله كاين هاد الطريق هذه في وسط الكودرون، هذا هو الكودرون هنا فين كاين 60. المهم بقاو مع la vidéo الخوت، والسلام عليكم. في ال départ راه كاينه شوية تاع البيستا غير في هاد البلاصة هادي وصافي، ما بين الزيتون انا وصل غير كاين الكودرون. هادي هي البداية ديال الطريق اللي فيها الكودرون. الله على الجر كي داير، ناضي ناضي. اخوان اللي جا مع هاد البيستا يعقل غير على هاد الواد هذا، هاد الواد هذا المهجور. اخوان حاليا متواجدين في هاد الدوار، هاد الدوار مازال ما عرفناش سميتو، ولكن غادي نكتشفوا السمية ديالو. غادي نطلعوا ان شاء الله لهذاك الجبل هذاك، داك الجامع فين راه، دوك الجبال هادو ان شاء الله كامل هادو كيخرجوا الجهة ديال العنالمو وتولي على بني واكلان. بني واكلان فين كاين كاكاسور تاع الرملة، عليها كتولد الجهة ديال المسجد الخضراء، عليها كتدخل الكنكاسورات ورطاس بركان. المهم حنا دخلنا على الركان، بقاو معنا فيديو الخوت. السلام عليكم. حاليا نحن متواجدين في مؤسسة جراوه، هي المدرسة تاع جراوه، المدرسة تاع جراوه. المهم هي الطريق القرعة، القرعة في الاقليطه هاي. مسجد بن محفوظ. حاليا احنا متواجدين في مسجد بن محفوظ. لقينا مع هذا المسجد اول مرة نتلاقاو بلاكه، يعني بالطريق من الركاده لهنا لقينا هذه البلاكه الاولى، مسجد بن محفوظ اللي هو كيبان من التحت. ان شاء الله غادي نتلاقاو مع دروكي، احنا في القمه تبارك الله على منظر تبارك الله. شوف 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 شوف. دوار بن يحيى المهجور، هذا حتى واحد ما ساكن فيه، مهجور تبارك الله قديم. دوار بن يحيى، دوار بن يحياون، يديروا في الكنية يحياويون. قديم مزور مع بني محفوظ، ياك؟ مجاور مع بني محفوظ. وحنا يقولوا لنا هذا بني بني منقوش، بني منقوش، دوار بني منقوش. وهذاك الفوقاني كي سميتو باش ناكد لك؟ فين غادي تمشوا؟ فين تفاقين؟ واه، هذاك الدوار. يقول له يدرعوا. يدراعون. يدرعوا. الدرعاوي. ومور الدرعاوي شا كاين موراهم؟ شا كاين الدوار؟ فوق كان تما هذاك يقولوا العنصر. العنصر، العنصر من تما صافي افرين تفاري. لا، افرين تفاقين تحت العنصر. اه، يعني كان بينهم. بيناتهم. هذا هو دوار إدراوعون ولا المهم درعاوي، هذا هو الدوار ديالهم. سقاية تبارك الله. الديكور هنا واعر. شوف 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 شوف، تبارك الله، شوف شوف شوف، خير خير. تبارك الله على الديكور كي داير. جا اخواني، بالنسبة لهاد الخروبه كتوصلوها راه في هاد البلاصة هادي، شفتو كي دايرة؟ كاين هاد الطريق وكاين هاد، هادي هي اللي تتبعوها اليسر اليسر باش تخرجوا في عين المسديحيه. كما شفتوا حاليا حنا متواجدين في دوار بني ميمون. وهذا اخوان شفتوا معنا في هاد البلاصة كاين هذاك بحال المسجد ليها واحد الوالي صغيور. ممكن هاد البحيرة ديال الجنان هي راه هنا باينة كبيرة، هاد la terrasse، هاد الجرف، هاد الجبل الصغيور، هذاك افرين تفارين هو هذا. راه جاي شت دروك هاد المريرات هادوك، دوك المريرات هادوك كدور معاهم مور هاد الجبل تما كاين افرين تفارين. حنا دروك حاليا حنا ملتحقين دوار العنصر، دوار العنصر عليها غادي نخرجوا في عين المو، عين المو غادي نهودوا على بني واكلان. سبحان الله ال poteau ديال لك العالي اللي كيكون عندنا هنا، شوف راه الخيط ديالو قريب. تبارك الله، شوف الحياة كي دايرة. السلام عليكم اخوان، كما شفتوا معنا هاد المسافة اللي ضربناها ما بين الرقاده، خرجنا في مسجد بني محفوظ وموراها خوار غادي نكتبوا لكم راه عندنا في الفيديو، وخرجنا في هاد البلاصة. هذه هي مغارة افرين تفاري، راه مور هاد الجبل. وكاين دروك حاليا حنا متواجدين في هاد البلاصة اقرب منطقة لعين المو اللي هي تشوفوها الشجر، عرفوا راسكم راكم في عين المو. المهم راها اقرب منطقة هي هذه، عليها غادي نهودوا لدوار العنصر. كاين داك دوار العنصر هو اللي فيه ديك المغارة ديال افرين تفاري، اللي ما يعرفهاش ما يدخلهاش حتى يشوف شي واحد من الدوار من تما يقول له ديري المغارة ديال افرين تفاري اللي فيها الوضواض الخفاش. واللي بغى يجيها وبغى يدير هاد المغامرة خصو يجيب معاه ال projecteur، تيرنا مزيانه، كورده مليحة طويلة، انما ما تقدرش تدخل هكذاك عادي، ضروري ما خصك تكون عندك الكورده و projecteur بروتكال مزيان. المهم داك تدخل راه شي مرات كتمشي زاحف شي بلايص لداخل كتدخل مزاحف، يعني كتدخل على الكرش، يعني كاين بلايص اللي تما مغمقين، كاين l'humidité، كاين المهم اللي ما يقدش فيه الضيقه كاع ما يدخلش، نصيحة ديالي. المهم اقرب منطقة هي هذه العين المو ان شاء الله عنصر. غادي نهودو ان شاء الله على الطريق بين واكله، نخرجوا في ورطاس مسجد الخضراء. السلام عليكم. سبحان الله العظيم تلاقينا مع هاد الحجرة، شوف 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 بحال اللي بنادم هز يدو ويدعي لله، شوف سبحان الله العظيم، شوف ما شاء الله ما شاء الله. المهم الاخوان وصلنا لهاد الباحة، هاد الجبل تبارك الله، باقي لنا ديك الطريقة هي في الراي اللي غادي نخرجوا بها ندوروا العنصر، نمشيو ان شاء الله لبني واكلان، نسيطروا علينا ديال العنصر. شوف المنظر كي داير، منظر هائل. جبال غير تشوفوا هذا، غير تشوفوا هذا الشجر عرفوا راسكم راكم في عين المو. خرجنا في هاد البلاصة هذا الدوار مازال ما عرفنا سميتو، كاين الطرقون بزاف، نسولو شي واحد يقول لنا واش. ساكن هذا ولا ما ساكن؟ سبحان الله، هذه الحجرة بحال بنادم، شوف سبحان الله العظيم، الليلة سبحان الله. هو الدوار. شوفوا تبارك الله على منظر، شوف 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 دوك الطيور فين جايين، شوف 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 بارك الله صلى على النبي. شوف الجبل قداش، شوية الضبابة الاخوان، حذاري الطريق راه خطر، فيراجات بزاف الاخوان. هاد الطريقة هادي اللي كتهود على بني وكلان، حذاري ثم حذاري، الطريق واعرة. شوف ال virage كي داير، شوف ال virage، virage قليول، طريق خطر، حذاري في الطريق الاخوان، المهم حذاري. المهم حنا قطعنا ديك الطريق اللي بالركاده العنانو العنصر، الطريق حنا هاودين ان شاء الله على بني وكلان. وحنا شاركنا معكم هذا الفيديو باش توجوا شوية على راسكم، دعموا هذه القناة هذه، والسلام عليكم. كما شفتوا معنا الاخوان الجولة اللي درناها من منطقة الركاده ودزنا على الدواور. المهم راه خليتكم في الفيديو كل دوار خليتكم السمية ديالو، اللي عرفنا واللي ما عرفناش. المهم راه تمايا درنا تورنيه حتى خرجنا في العنصر، العنصر دوار العنصر عليها كاين اتجاه عين المو، اتجاه بني واكلان. دروك حاليا راح متواجدين دوار خلات، قرب لهم يشوفوا دوار خلات. كما شفتوا معنا دوار خلات هو هذا، قرب لهم الطانويه هنا باش يشوفوها مزيان. ها انتم تشوفوا دوار خلات، هنا اللي كيجيبوا الرملة. كاين الدواور لتحت ان شاء الله بني واكلان وكذا، غادي ندوزو عليهم وغادي نوريوكم المناطق ديالهم. غير اللي نوصيكم عليها الطريق حذاري ثم حذار، اللي ما يعرفش يسوق واللي عنده الفران الطايبين واللي عنده شي حاجة ماشي هي هذيك كاع ما يجيش بهاد الطريق هذا. السلام عليكم. كما شفتوا معنا الحدوره اللي ضربناها ديال دوار خلات، تلاقينا مع دوار تامزيرت. ها هي جمعية تامزيرت للتنمية البشرية والبيئة. تبارك الله تبارك الله، بانو واعر. ان شاء الله نكملوا الطريق، نلقاو شي دوار اخر تنخرجوا فرطاس. هنا كاينه ديك العقبة الخطيرة، كاين واحد ال virage. شوف الاخوان هنايا حذاري، شوف هنا الا جات شي l'auto دايرة وجد السلامة ديالك. يا اخوان كما شفتوا معنا اللي دزنا الدوار ديال خلات، وصلنا على تامزيرت وقدفان، وحاليا حنا متواجدين بني واكلان. هذا هو الدوار ديال بني واكلان. بني واكلان هو. الاخوان، واخيرا ختمناها مسجد خضراء. هي هادي. صافي، درك ما بقى لنا والو، دوار ورطاس. الحمد لله اكتشفنا واحد المنظر زوين بزاف. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.